سلام، مرحبا بكم معايا اليوم في قناة هيما Cuisine. وصحة مولودكم وينعاد علينا وعليكم بالخير ان شاء الله يا رب العالمين. على بالي طولت عليكم الغيبة، الله غالب كنت مريضة، كنت في السبيطار. ربي يشافيني ويشافي كامل المرضى تاعنا اللي راهم مرض. وهذا واش قدرت نحضر لبنياتي، سهرة خفيفة ظريفة. المهم ما خليتهمش هكذاك، هذاك درت شوية بنيول الجوزية والمقروط كيشبح المايده، المقروط تاعنا شوية حلوة الترك، كاوكاو، طمينه، تزيين خفيف ظريف، المحلبي وال flan والسنيوه هنايا حطيتها هنايا تاع لاتاي. هذا مكان، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله يا رب العالمين. كونوا بصحة جيدة، الصحة هي الصح، الصحة هي التاج فوق رؤوس الاصحاء. نتمنى ان شاء الله ربي يدوم لكم الصحة والهنا والعافية. سلام.